طرب في عالم الطرب القديم، مين ما بيذكر عبد الحمولي؟ غاب عن هالعالم وبقي موجود بهالدنيا بفنه بصوته، وموجود معنا اليوم مش بلبنان بس، بالتلفزيون وبالبرنامج. حفيد عبد الحمولي، حسن الحمولي. فلحتى نقدمه ما في غير الفنان بيقدر الفنان، ما في إلا العبقري بيقدم العبقري وبيعرف العبقري. وثائبت مين في عندنا غير وديع الصافي عميد الفن بهالبلد يقدم هالفنان اللي بيعتقد موجود كمان ببلده، لأنه فن الحمولي قديما وراثة موجودة بلبنان وفي العالم العربي. خي وديع، تخيل ربك بالإذن إن شاء الله. عرف أنت عنه. شكرا للمقدم يا أستاذ نجيب. أنت كلك معارف، وزارة معارف. خلي بيك. أولا الأستاذ حسن الحمولي هو حفيده مثل ما تفضلت لعبد الحمولي، سي عبد الحمولي فنان الخليوي إسماعيل. وما فيش حدا في دنيا العرب من أهل الفن والطرب حافظ لسي عبد الحمولي هالأشياء اللي حافظها. طبعا حفيده بالوراثة طبعا، يعني هو وريثه بالساعات وبالعود وبالغناء وبالفن يعني وبالغناء، يعني حافظ له كل الأغاني. فطبعا نحن ما دام موجود عندنا الأستاذ حسن الحمولي، وهو فنان عملاق دارس ومخضرم ومعاصر، يعني في بالاغاني من عبد الحمولي لغايه عبد الوهاب لغايه العصر نحن الحالي. بيقدم الحان بمصر وكتار كتير للمطربات، المطربين بياخذوا منه الحان، وانا كمان من جمله اخذت منه لحن في مصر، لحن حلو كتير موفق، وبيذيعوها وكمان في اذاعه لبنان. تسمحوا لي هلا بدوري ارحب بضيفنا الليله استاذ حسن الحمولي في لبنان وفي برنامجنا. استاذ حسن، بالطبع كمان نحن يلي بنسمع بعبد الحمولي وما بنعرف شيء، يمكن هالجيل الجديد عن فن الاصيل لعبد الحمولي، بهمنا كثير كمان نعرف الجيل الجديد عن عبد الحمولي يلي بالطبع انت بتعرفه اكثر من اي شخص. طبعا. مين اللي بخبرك عن والدتي ووالدي. والدك ووالدتك؟ والده عمره 105 سنين ما شاء الله، موجود بيدعي لي بيصلي لي اللي بحب، بيروح عندنا 105 سنين. ايوه ما شاء الله عملاق. الله يطول قوي لا موجود، وصوت حلو برضه بيقولوا كله. وحافظوا على التراث تبعه وعلى الجميع. الكوبايات زمان ما كان اسطوانه مش كده، اسطوانه كده وكوبايه كده موجودين كلهم. موجودين كلهم. ما انا حفظت منين؟ طيب انت حفظتهم وعطيتهم بقى الاشياء الجديده، يعني غيرت لهم لحن حسب متطلبات عصرنا اليوم بالطبع. طبعا. طيب شو اشياء اللي انت بتعتز فيها وبرايك بتلاقيها انه لازم تتقدم يعني للجمهور من الاغاني اللي حافظها واللي تاثرت فيها اكثر شيء؟ اقول من التراث اللي كان بيقولوا للكبار ولا اللي كان بيقولوا خفيف؟ في تراث تقيل وفي تراث خفيف، يعني في ادوار كبيره بيردوا وراها 7 8، وفي حاجه كان بيقولها الالمظ وهم قاعدين سوا قدام السرير. الالمظ يعني مراته. هذا العود ده الالمظ. قديش عمره هذا العود؟ المظ ده من يوم المظ 1804 مكتوب تاريخه، اظن 1834 او 8 لا مكتوب 70 65 شو قلنا بالعمر هذا؟ عمره 100 وشويه. 100 وشويه. طيب في اشياء ذكرى حلوه من عبد الحمولي ما زلت انت بتحتفظ فيها؟ ايوه. نقدر هلا نشوفها؟ ايوه. ما بعرف اذا بتبين على الكاميرا هالساعات اللي هن مطبوع عليهم اسم عبد الحمولي. سي عبد الحمولي. سي عبد الحمولي سنه 1860، ساعه من الذهب الخالص. وساعه ثاني برضه في نفس السنه كمان باسمه، يعني سنه 1860 حفرينا باسمه باللغه العربيه وباللغه الاجنبيه. ايوه. كل شيء احسن من بني ادم. انا جبتها الساعه اللي كان ده يشيلها حتى مضى عشان اقدمها للاستاذ وديع الصافي. انا الاستاذ وديع الصافي ما بقى مثله، هو اللي فاضل اللي في الكل، فاضل ده مطرب المطربين، هو عاوز لقب اكثر من هذا. انا جاي اقدم له الصوره واقدم له الساعه. متشكرين. ما هو
ما بيعمل من اسمه لقب باطل كل الالقاب. وديع الصافي، وديع الصافي بس بكفي. ما في وديع، ما في غير وديع الصافي قدامي انا، لان انا يعني حافظ للكل وسمعت الكل، ما في غير هذا الرجل. ندعو له بالصحة. امين يا رب، وخلينا اياك يقدروا لنا. طيب شو بدنا نسمع هلا؟ استاذ حسن بتختار لنا شيء تسمعه للجمهور الخفيف يعني نوع هلا الخفيف اللي عامل في عبد الحمود. أيوة. حتى يتقبلوا الجيل الحاضر يا استاذ حسن. ايوه انا بقول بالامكان. عشان ايوه. ايوه سجن. لما خدوا ألمظ من الخديوي مكان حشها شوية وحجزوا عبده عنا، عمل حاجة اسمها ما باليد حيلة يا بعيونك حيلة، ما خدوك مني يقول ما باليد، غصب عني ما باليد. دي هنقولها يعني فرائيات عشان ألمظ. أيوة يعني حجبوا عن ألمظ؟ حجبوش، خدوا ألمظ شوية حجبوها عشان بيعذبوه لما ما كانش عاوز يخلي لما الخديوي بيقول له هات تغني، قال له بعد ما اتجوزها قال له ما تغنيش. هو كان متمسك يعني طبعا قال له انت مش عاوز مراته تغني. شوف قال له انت بتسمعني انا والمص الاول، انما انا اتجوزتها انت تحكم عليا، انما عليها الست بتاعتي لا. يا سلام. فعمل لها الغنية وقت اللي فرقوا عن بعض. كان عنده شخصية. قاعد غنى دي وبقى يردوا عليه. عنده شرف. يعني انا مراتي كانت تغني قبل ما اخذها، بس هلا انا اتجوزتها ما بدي حدا. يا سلام. ما باليد حيلة يا بعيونك حيلة، ما باليد حيلة يا بعيونك حيلة، ما خدوك مني ما باليد غصب عني، ما باليد ما خدوك مني ما باليد غصب عني، ما باليد وما باليد ما باليد وما باليد، ما باليد حيلة يا بعيونك حيلة، يا باليد أول ما شفتك حبيتك من نظرة، أول ما رأيتك أول ما شفتك حبيتك من نظرة، أول ما رأيتك يا ريت ما شفتك وأنا ريتك مفندني، غصب عني ما خدوك مني غصب عني، ما باليد وما باليد ما باليد حيلة. حبيب قلبي دم خفيف تمام يا حبيب قلبي على الطرب الأصيل. استاذ حسن انت سجلت بصوتك اغاني عبد الحمولي بتوزيع جديد؟ بسجل الآن في إذاعة البي بي سي. اخترت يعني مجموعة من الأغاني القديمة وعملت لها توزيع جديد. الأستاذ وديع الصافي اللي قدم لي للبي بي سي. وعندنا شركة صوت الصافي في مصر عملناها جديد. راح نعمل هذه الألوان مع أوركستراسيون يعني مع توزيع. ده غرضي كله أتمنى من الله إن هو الأستاذ وديع الصافي يغني حاجات سي عبد الحمولي بصوته في شركة الصوت الصافي، لأنه في صوت القاهرة في القاهرة شركة صوت الصافي بتاع الأستاذ وديع. أنا جاي هو جاب لي ضيفه هنا أنا عشان أقدم له الحاجات سي عبده وحد يقولها غيره بصوته. تعاون مع التوزيع ما في الأرض كلها حد يقول غير الأستاذ وديع. يا أستاذ حسن لا كتر خيرك على التاريخ.
احنا جبناك على لبنان، انت تتفرج على لبنان ان شاء الله زيارته وتشوف رح يعني تكون اول بس- مره والله هو بس- اللي جابني. أيوة. اول مره تيجي على لبنان. اول اول مره مره جابني انا والست والبيت كله، قال يلا يلا معايا يلا. شو الهوا بس. اهلا وسهلا فيك بلبنان. سمعت انه لحنت للاستاذ وديع انت؟ ايوه شو لحن حلو كتير. ليك هلا بس ما شفت اللي ما عمل لك منه شعفي انت هون دخل ربك. لا ما هو لا مستغل بس إيه ليك على الخفيف. احسن ما ليك على الطريقه الزحلويه قطع العود لانك لسه صغير. في ايوه في هيدي صباح الخير وصباح الخير. أيوة. هذه عملناها اسطواني في مصر. اصحاب الكلام بس ساعدني فيها، ساعدني يا اخويا. صباح الخير يا خي، صباح الخير، صباح الخير على عيونك، صباح الخير، صباح الخير يا خي، صباح الخير، صباح الخير على عيونك، صباح الخير، صباح الخير، صباح الخير. من يوم فراقك يا ويلي، من هذا اليوم، من يوم فراقك يا ويلي، من هذا اليوم، الليل بطوله يا خي ما دوبش النوم، من يوم فراقك يا ويلي، من هذا اليوم، الليل بطوله يا ويلي ما دوبش النوم، أبا سهران يا عمري أعد نجوم، وأقول ازاي ده والله يكون وصل، صباح الخير، صباح الخير، صباح الخير يا خير، صباح الخير، صباح الخير على عيونك، صباح الخير، صباح الخير، صباح الخير. يا حبيب قلبي الحمول الصغير. صباح الخير ومساء الخير على الفن والفنانين. استاذ نجيب تفضل. عفوا استاذ نجيب يا خيي في مغناطيس مع الزملاء والفنانين. لا بس مش انا معقول. جاي عامل شوفير لاولادي اليوم، كيف لقطني هذا؟ هيدا كسب لنا استاذ وديع. وديع الصافي إحنا كمان جاكيت كنا وبنطلون وكرافات. وديع الصافي وديع الصافي. استاذ حسن نتمنى لك اقامه طيبه بلبنان، وبنتمنى انه يتحقق الشيء اللي عم تطلبوه، التعاون بينكم وبين الاستاذ وديع الصافي في اعاده التراث القديم. حبيت تراث لبنان خالص خالص كتير كتير. وكل ما اشوف شاب صوته حلو انا جايب شاب معي بحفظه، اسمه الاستاذ ناجي، اسمه ناجي محمد، صوته حلو بديله لحن. يعني عاوز انا اخلي ليه اثر في لبنان بوجودي مع الاستاذ وديع. الله يوفق، واهلا وسهلا فيك هاي في بلدك. لبنان، أهلا وسهلا. في بلدك. اهلا وسهلا فيك.